شاطر اوفا شاطر شاطر اوفا ايوه كده شاطر اوفا حبيبي شاطر اوفا ايوه كده ايوه كده تمام ايوه كده انا عايزك تتعلم بقى كده ايه هاكل نابل هنا ماشي ماشي يلا ما تخافش مش هيحصل حاجه طب بص نعم. انا بحضر بس في ميه تخش جوه وانا بعوم نعم انا هطلع اتمشى جوه لا خليك في الميه واعمل حركه عشان ما تسقعش يلا ايوه كده يلا كده شاطر يلا ايوه كده يلا كمان افتح عينيك ما تقفلش عينيك ما تقفلش عينيك ايوه كده ايوه كده ايوه كده كمان نعم انا عارف اعوم استنى اما امزع البرامج معاك منديل معايا في الفوطه هناك انا نازل بقى انا نازل بقى وام فوق يلا قول تاني يا دودي ايوه كده شاطر دودي يوسف برافو دودو قول تاني يلا يا بابا يلا يلا تاني يا دودو يوسف ايوه كده انا عايزك كده كتير بقى شويه كتير امشي شويه كتير يعني امشي كده بقى شويه كتير انا قدامي عادي بعوم ليه؟ عشان انا زعب وانا بمشي البرابيش بتنزل ماشي تف البرابيش يلا يوسف شاطر انا عارف اعوم